السلام عليكم. مرحبا فيكم في هذا الفيديو الجديد. زي ما هو ظاهر في بداية الفيديو راح أتكلم عن أهم المعدات الأساسية الكهربائية للنجارة. طيب، إذا أنت هاوي للنجارة ومحتار زي أنا ما كنت أبحث ومحتار كيف أبدأ أو من فين أبدأ أو إيش اللي راح أشتريه، يا صاحبي اختصرت لك الموضوع هذا كله في مقطعين او بالاحرى 3 مقاطع فيديو راح انزلها على قناتي. المقطعين الاولى راح اتكلم فيها عن المعدات الكهربائية، والمقطع الثالث راح اتكلم فيه عن المعدات اليدوية. وبإذن الله بعد هذا كله راح تعرف وش راح تشتري او ايش راح تختار. نبدأ في أول شيء اللي هو الدريل أو الشنيور. بيكون فيها أنواع، في منه اللي بيكون شحن عن طريق البطاريات أو اللي يكون عن طريق السلك، تختلف السعر. زي اللي هو ظاهر عندي هو بطاريات، بيكون الأفضل عندك بطاريتين عشان ما يتعطل عليه، وبتكون البطارية 18 فولت أو أكثر لأداء العمل أفضل. الدريل بيكون فيه كذا خيار، زي هذا اللي عندي بيكون فيه خيار سرعة الدريل زي ما تلاحظون، وخيار لف البراغي. وفي بعض الدريلات فيها الدقات، راح أتكلم عنه في دريل آخر. وفي كمان خيار اللو والهاي على قوة استخدامك. راح أتكلم الآن عن الريش المستخدمة في الدريل. تقريبا هي 3 أنواع. النوع الأول هذا حق الخشب، بيكون مدبدب عشان يمسك في الخشب. والنوع الثاني هذا للمعادن، للحديد والألمنيوم. والنوع الثالث والأخير تبع الجدران، لكن ما بيصلح الجدران لهذا النوع لأنه ما هو موجود خيار الدقة. على حسب قدرتك المالية تقدر تشتري الدريل المناسب لك. الأفضل يكون ذو جودة متوسطة. هذا الدريل رخيص الثمن على حسب قدرتك المالية، بيكون بسلك. هذا هو وضعية الدقاق، وسبق وريتكم وضعية لف البرق. هذا هو الدقاق، هذا آليته ترددي عشان يديني قوة أو تردد في الثقب لكي يثقب بشكل جيد. هذا تقريبا كل شيء عن الدريل. راح أتكلم عن ثاني أداة للنجارة، واللي هي المنشار الكهربائي. المنشار الكهربائي هذا بيعطيني قص مستقيم أو قص بدرجة 90 درجة. بيعتبر مهم وأساسي من المعدات الكهربائية للنجارة. أغلب
منشار الكهرباء بيكون في زر الأمان، لازم يكون في زر الأمان عشان يشتغل معاك المنشار الكهربائي من وسائل الأمان. طيب، في خيارين لازم تتوفر في المنشار الكهربائي. الخيار الأول هو عمق نزول سلاح المنشار. زي ما تلاحظون هذه الطريقة، هذا بيفيدني أنا قد إيش عمق راح أقص. وعندنا الخيار الثاني درجة القص، والمهم الدرجة 45 درجة. زي ما تلاحظون هذا 45 درجة وبيتثبت وبيقص 45 درجة. عندي هنا زي ما تلاحظون نقطتين لمسار القص، النقطة هذه 45 درجة، والنقطة هذه 0 للقطع المستقيم. هذه أهم خيارين تتوفر في المنشار الكهربائي. طيب، فك السلاح بيختلف من منشار إلى منشار، والسلاح يعتبر مهم جدا يكون ذو جودة عالية عشان يعطيني قص محترم ونظيف. ويعتمد سلاح المنشار على عدد الأسنان، كلما كانت عدد أسنان سلاح المنشار الكهربائي أكثر بيكون يعطيني قص أنعم، والعكس في عدد الأسنان. زي ما تلاحظون هذه السنون سلاح المنشار الكهربائي بيكون أداؤه عكس عقارب الساعة. هذا تقريبا كل شيء عن المنشار الكهربائي. ولا أنسى هذا الغطاء للحماية أو للسيفتي، الأمان، لأنه يعتبر أداة خطيرة ولازم ناخذ الحذر منها. وفي هذا الفيديو احنا تكلمنا عن الدريل وعن المنشار الكهربائي، وراح نتكلم في الفيديو الجاي عن الراوتر وعن الصنفرة. شكرا لمتابعتكم، وفي أمان الله.